Okay، اليوم اكلتنا شنو؟ باميه. بامية. ام سيف مسويه الباميه، بس المشكلة انا على اساس ردت اسوي مثل الدليميه، خبز تنور، وهذا شوفوا، اويلي عليه. يلا مرت اللخ. يا اوفا، مرت اللخ. خلينا نذوق الباميه ام سيف. يما على بامي. حارة ام سيف. اي بالضبط. قاعد انفخ. حارة. حار كلش. هاي اللحمة مايعة طبعا. اي هاي مال البقر، رقبة البقر. لا تنسون أهم شي البصل ولا البامية، بدون بصل ما تنكل. يلا ام سيف، شو نقول لهم؟ نحبكم وقطع.